الناس بقوا وحشين قوي، الناس حواليك بقوا وحشين قوي، الناس بقوا طماعين قوي، الناس حواليك بقوا طماعين قوي. والله الناس لسه فيهم خير، الناس اللي حواليك لسه فيهم خير. كتير مننا ما بيبقاش واخد باله انه هو احيانا كتير بيبقى سبب بشكل ما من غير ما ياخد باله. افتكر الكلمة دي كويس قوي. فين الناس اللي حواليه بتتصرف معاه بطريقة معينة؟ انت اسأل نفسك بقى سؤالين مهمين. لو بتحس ان اللي حواليك طماعين، يا ترى هم طماعين عشان هم بيحاولوا ياخدوا حاجة بتاعتي، ولا هي الحاجة دي بتاعتهم هم اصلا وانا مش عايزة اديها لهم وعلى اساس ده بقول ان هم طماعين؟ فاول حاجة، الحاجة اللي هم عايزين ياخدوها دي بتاعتهم اصلا ولا هي بتاعتك؟ طب لو الحاجة اللي هم عايزين ياخدوها دي اصلا بتاعتي وحقي، يبقى اسأل نفسي سؤال: ايه اللي انا بعمله بيطمعهم فيا، او ايه اللي انا ما بعملوش بيطمعهم فيا؟ المهم في كل ده ان انت تحس دايما ان زمام امورك بايدك، وان انت ليك دور حتى لو صغير في تصرفات الناس اللي حواليك معاك، وبكده انت تقدر توجهها الناحية اللي انت عايزها. واهم حاجة ما تحملش نفسك فوق طاقتها، وما تجلدش ذاتك، وما تحسسش نفسك بالذنب.